شكرا لكم. تقدرون تشوفون برنامج كل جمعة الساعة 9 على قناة DW العربية، وتقدرون تتواصلون ويانا على المواقع والصفحات اللي موجودة أسفل الشاشة هنا، وتقدرون دائما تدزون اللي عندكم، وإذا اكو شغلة نقدر نسويها راح نسويها، وإذا ما نقدر فما راح نسوي شيء، راح نضل بس نتفرج على الموضوع. المهم اليوم هاي الحلقة راح تبث بتاريخ 1/10، و1/10 هو التاريخ اللي رمزية عند العراقيين بصورة عامة، وسبب هواية تغييرات بالعملية السياسية وبتاريخ العراق الحديث كله. فبنهاية الحلقة نريد نسولف بخصوص هذا الموضوع. نتائج التصويت على الحلقة اللي فاتت: هيبة الحلبوسي 96% لا، يعني اكس. محمد العلوي 97% لا، يعني اكس. عتاب الدوري 98% لا، يعني اكس. يوسف السناوي 98% لا، يعني اكس. ما نتمنى لكم موفقية بالانتخابات. وبينما تفضل حبيبي. وبينما كنت جالسا في الاسبوع الماضي، اشكرك، اطق بسبحة السندلوس، انتبهت لنفسي اضافة لمنجزاتي الكثيرة انه اني صانع الامل مالتكم. كلما تيأسون تجوني افولكم امل وارجعكم من البيت. كلما تشوفون السياسيين يريدون يضحكون عليكم اجي اني اضحك عليهم حتى ارجع لكم الامل. لان هذا البرنامج ولد وعاش وهو بنزين خانة الامل. واني بالمنطقة معروف يسموني احمد ابو امل مو ابو شهاب، لان عندي هوز مال الامل، لا يكل ولا يمل ولا ينقطع ولا يخلص. هوز سريع الاشتعال، كل ما تنطفي شعلة الامل ادير لها 5 لترات، كل ما يقطع بكم الطريق اجيب لكم محسن. اني ابو الهوز، وهذا علي، هذا علي فيت بم الامل، ذول هنا بلكات الامل. ماريانا الله يذكرها بالخير كانت النوزلات مال الامل، الله يذكرها بالخير. ليش الله يذكرها بالخير تولي؟ واللي ما تعرفوا، كل كوميدي بالعالم الكوميديا مالته تاتي من الالم والوجع ورحم المعاناه، الا اني من الصبح لليل سخيف وزعطوط على مودكم، بس اقمز واتقرقز. ايه يا قلبي، ظلن بنفس ردتهن، لا اخذتهن بالحلال ولا عصيت الله وفولتهن. واني كبنزيخانة امل انملأت حزن لانه شفت اليأس هاي الفترة مسيطر عليكم ومتمكن من عندكم، بحيث المواطن العراقي من شدة اليأس قام من تسأله على الوضع يجاوبك قولك الله يابا شلونك؟ شلون صحت؟ هونك الله يعزك، شلون اخوي هذا الوضع والحظر؟ والله كيف الوضع؟ لا انا ما ادري افتهم شغله، ليش دائما المذيعين المقدمين مال البرامج لما واحد يقول لهم هيك كلمات يعني عميقه يقول له لا، ليش لا؟ انت جاي تاخذ راي المواطن، هذا راي المواطن اخذه. المواطن ايس من الوضع فانتقل للنقاش مع اخت الوضع، طبيعي، بلكت يعني تاثيرات شويه تصير. وهذه 3 كلمات، شوف بقى، هي 3 كلمات يعني هن ايش قد قليله، بس الغمج بيها اذا طبي تغرز، لان هذا اصدق تعبير عن الواقع والانسداد السياسي اللي حاصل في المشكله. حتى صناع الامل بالعراق اللي انا كنت معتمد عليهم قاموا يدقون دوانز بمحاولات الامل مالتهم، وابرزهم الدكتور سيف، مو صاحب مقوله ليتني كالوقت ليسال عني الجميع. تنزيلات شباب باله للبيع. انطيني فد 100 واحد. بس لحظة استاذ، شباب العراق مو للبيع. الله، ناسكم الكم، بس شباب العراق مو لاحد. اي والله. كل شاب يبيع نفسه من تشوفه قول له وين كنت انت؟ شباب العراق مو للبيع. الله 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 الله. سيف جنان سيف جنان، طط طط، الشباب لن يباع والعربانة لن تدور، طط طط. سيف جنان سيف جنان، طط طط. سيف والله بقى انت افكارك بذرتها حلوه، بس بدي توصل للمشاهد تزرعها يعني هو صح سماد بس مو بهالطريقه استاذ. يعني الشباب لن يباع حلوه والله حلو. انا من شفتها حقول ليش حلوه، قلت من صارت بطريقتك الشباب العراقي مو للبيع، ردت تعرض روحي بجامخانه عناد بالمخرج مالتك. صفت لي الشباب بالعربانه، واحد حاط راسه بامل الله، جر راسك ده. المشكله بنص كل هذا الكرنج واليأس
العزيز رجع للساحة. يبدو أنه سعدون الساعدي بين قوسين انضرب بوري. يعني ما لحق ياخذك أستاذ محمد نعناعة، لأنه صفنتك هاي الصفنة حقيقة هي يعني تعبر عن حال مأساوي ومؤلم. محمد نعناعة كوينتين تارانتينو ما لحق ياخذ اللقطة مال صافن، حرامات. عيني استاذ، يعني صافن رجال، الواحد من يصفن مو شرط الموضوع مأساوي وبدراما او عنده اختراع جديد. مرات الانسان يصفن لان محصور ضغطه ومنتظر الفرصه، ماكو اي عمق بالموضوع. انا من اسوي دون مطلب علي تلقاني صافن هيك، والله هيك هذا الوجه، تقول هذا ايش ناوي لني اليوم؟ ما ناوي شيء، دا افكر البصلايه من افتحها راح تنكسر له. لا، الوجه العميق اللي تشوفه على واحد صافن مو بالضروره دا يخطط حتى يقلب نظام الحكم بالعراق، لا دا يخطط شلون يقلب المقلوبه. والله انا اصفن له وايا الله اقلبها اخاف. اني من اصعد ويا واحد بالسياره من تشوفني تلقاني صافن عجامه هيك، هو هنا دا يسوق انا هيك صافن صدق يعني. فانت وين نفسك تقول رفقا بقلوب لا يسمع انينها الا الله، بينما الواقع انا ما قاعد اني متخيل حصان دا يركض ويانا ويقمز، والحصان هذا اللي اتخيل اني حاط له قوانين بالمناسبه، يعني من نوصل تقاطع ما يصير يدوس على التبليط، لازم يقمز هيك والله العظيم اسويها انا. فالعزيز لا تلزق باليصفن، اكو ناس تشتغل تقدر تسوي وياهم لقاءات براحتك، بس لا تلعب نفسهم من الدنيا بشرفك العزيز. السلام عليكم. يعني هسه احنا شلون راح ندخل لك؟ ابقى يمك ابقى يمك استاذ محمد. لا ماكو، انا اريدك تبقى هيك. حياك الله. حياك الله. مية شلون الصحة؟ شلونك زين؟ من خلالك يعني ابين لرئيس الوزراء، متزوج؟ اي. هم عانيت من امراض جلديه غيرها بسبب هذا الدهن، شلون الصحة؟ اذا وقعت عليك هاي شلون؟ لا وقعت على السيارة اموت، يعني شو اللي اسوي؟ يعني؟ اموت اقول لك شو اللي اسوي؟ طبعا هو النتيجة انا اعرفها. يعني كل انسان بالكوكب يعرف النتيجة، ما من توقع عليك سيارة تصير كبنية يا دمي. ليش عندك فضول تستفقر الرجال؟ ليش انغمست عليه؟ دا يشتغل الرجال على باب الله. هذا العزيز من يعزم واحد بالبيت يقول الرجال دا ياكل يقعد قباله، شايف اذا تمنايه طبت بالرأي ايش يصير بيك؟ تعوف التمن تشرب مي، شايف اذا شرقت هسه بالمي؟ تعوف الاكل والشرب تقعد صافن على السقف، كل شيء شايف اذا فلتت البنكه وطاحت عليك؟ هاي الريشه تجي بالحاجب هنا، واحتمال تجي بعينك، والله العظيم والله عينك هاي ايش قد حلوه، كل شيء ما نلقى منها والله هاي بس رئيس وزراء يشوف. زين رئيس وزراء شو عليه بواحد يشتغل فيتر، يعني شو يسوي له؟ انه بتنزل عينك من البنك، شايف اذا طاح علينا السقف هذا شو يصير؟ تعوف المكان تطلع تريد تغسل ايدك وتشرد منه، ايه بدك تغسل ايدك، شايف اذا طق عليك السخان هسه شو يصير؟ عادي يعني العزيز. ذولا ناس قاعد تفتر عليهم دا يشتغلون عادي، والانسان يشتغل وملابسه تتوسخ، واي عمل بالحياه به نسبه خطوره متوقع، توقع عليه عادي، يعني ممكن توقع لضاعه. انت هسه تقدم برنامج بالنجباء وتفتر بالشارع، ممكن باي لحظه كلب تقول له تفضل يعضك من كسوتك، او ممكن جماعتك النجباء يضربون السفاره يجي الصاروخ بيك بالطالبيه. شوي عندهم هذا. إضافة لهذا اليأس المنتشر بالعراق، أنا لقيت الناس يأسة من الانتخابات همات. ما أعرف ليش بصراحة، يعني أنا مدى أفتهم السبب ليش يائسين من هاي العملية الديمقراطية الشفافة، ما أدري. يقولوا لكم عمي ديمقراطية شفافة، انتخابات نزيهة ومفوضية سامية وما أدري، ما أعرف، ما غريب. ويائسين من الشيء اللي اسمه عملية ديمقراطية، مو لأنهم يريدون النظام الديمقراطي، لا، لأن اللي موجود بالعراق بصراحة هو مو ديمقراطية حسب الإشاعات الصهيونية، أنا ما أدري بعد. القصة قاعد تمشي مثل ما يريد هذا النظام الحاكم. يقولون إيش قد ما كانت نسبة المشاركة بالانتخابات راح تمشي عادي. مثلا بال2010 اللي فاز بعد الأصوات هي القائمة العراقية بزعامة إياد علاوي، وهنا كان المفروض إياد علاوي يصير رئيس وزراء، بس إجوا علي المالكي وبايدن والنجادي وقالوا له السلام عليكم يلا ديخ يلا، وبقى الرجال مقابل نور الزين ويقرا شعر. ايه شعر، ايه يا قلبي ظلن بنفس الفزتهن، لا اخذت بيهن مقاعد ولا هو خيال اللي اخذهن. فطريقة تعامل النظام أقرب للديكتاتورية من هي الديمقراطية بصراحة يعني. وبتكرار هاي القصة بكل انتخابات، المواطن العراقي بلش يسأل نفسه إذا أنا نسبة تأثيري من أنتخب ما تغير شيء، يعني ليش دا أنتخب؟ على شنو راح أنتخب؟ على شنو راح أثق بالانتخابات؟
ماكو ثقة لأن الوجوه نفس الوجوه، استبدلنا الحمار بالبغل، احنا نريد يعني نستبدل أو نمحي هاي الحظيرة مال البهائم كلها ويرجعوا لنا فلوس العلف ماله اللي علفناهم إياه. والبعرور ماله 18 سنة من ينظفه خاله؟ الحمار والبغل شو عليهم ينهانون على الدقة الناقصة سوا حسب الدعوة أنا ما أفتهم. شو رايك تصير ابطا شوي شوي ما ادري ليش، مو كانت هيك اسرع شوي. المهم الحمير الحمير يشتغلون وهم ساكتين، والبغال يحملون وهم ساكتين، واللي صار لهم 18 سنه يبعررون، لا هم المحملين ولا هم الساكتين. هسه لو قايله كلب نقول لك وصلتي والله، بس المعلومه شويه بها غلط لان بالديمقراطيه يوري. ولاني اعرابي يصنع الامل فانا راح اخذ ياس الناس بالاعتبار هذا وابدل لكم الحمار والبغل بصخيل. والآن مع المرشح الأول ياسر صخيل. ابو الشباب اللي مسوي نفسه حباب، اللي ما يحتاج مفر له الدولاب، واللي راح اقول اسمه مثل الراب، ياسر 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 صخيل. الشباب عمود الوطن. احنا اللي راح نصود المستقبل ان شاء الله. اتوقع مستقبل العراق عظيم بشباب عظيم. هو ايماننا بالقياده العامه، هي قياده الشباب للمستقبل. ولانني واحد من الشباب عشت همومهم وتطلعاتهم، وجدت في العراق قائد قوي وطني، ووجدت في العراق جمهور مدافع عن قضيته، وكان عملي منصب على تجسير العلاقه بين القائد والجمهور. ولأنني واحد من الشباب، نحن جيل من الشباب، في فكرة مشتركة بين الشباب، نعمل على إشراك الشباب، تدفع بالشباب. والشباب هم شباب، والشباب عندهم أصدقاء شباب، ومن يشوفوهم يقولوا لهم هاو الشباب، بيجاوبوهم هاو الشباب، وبعدين يقعدون بالمطعم يجون الكابتن الله بالخير شباب، ايش تطلب من الشباب؟ بس أبو الشباب طلع سيارتك بلا زحمة. والعراق يمتاز بالشباب الحمد لله، وإحنا نفتخر بأنه عندنا شباب، وعندنا شباب يعني على أساس بكل العالم الإنسان من يطلع منكم ما عمره 90 سنة، بس بالعراق يمتاز، العراق يمتاز عنده شباب. هذا الإعلان سواه ياسر صخيل ب 2014. الله يعلم الشباب اللي طالعين بالإعلان هسه وين؟ احتمال 2 من عندهم متظاهرين وطافرين، وحده تزوجت وهسه عدت تلجها النازحين يتاجر بيهم خميس، واحد تزوج وهسه علاوي ابنه كبر وبصف الأول صار، لأنه صار 7 سنين على إعلان، فحاليا يعني أكيد كبر الولد، وهسه يسأل أبوه بابا شنو أغلاط حياتك؟ أكلت مال اليتيم، كنت عاقل الوالدين، سويت فحشاء ومنكر. والله يا ابني يا ريت. ايه يا ابني ظلني بقلبي الفحشاء والمنكر. لا ايش سويت بابا؟ طلعت باعلان ويا ياسر صخيل. بهذا الاعلان اتفق انا ويا شغله ويا شيخ الشباب السيد ياسر صخيل، اتفق وياه بقضيه واحده، انه هو ضحيه الجهل والتخلف. حبيت اعترافه وتصالحه ويا الذات، وهو يقضي السنوات لكي يجسر العلاقة بين القائد والجمهور. وإذا اجى أعرابي ويسألني هو شلون جسر العلاقة وآخر إعلان انتخابي طالع به بال 2014 وراها ما عنده ولا راح أجاوبه ياسر صخيل ما يحب الظهور والإعلام، لأن الرجال أحسن من البغل، يشتغل وهو ساكت. وهذا اللي أنا أعول عليه بصراحة. واني اللي جابني على ياسر وخلاني اعتبره دبه ام الخمسه من الامل هن شغلتين. الاولى ذائقته الفنيه بالاعلانات. مان صوت مان رقم 9 حج ياسر، رقم 9 حج ياسر، والقائمه 277 277 278 279 280 300 ياسر صخيل ياسر صخيل طيط طيط. ما شاء الله اغنيه رائعه جدا رائعه جدا. اما السبب الثاني بعد ذاقته الطيط طيط فهي اغنيه تافهه، فهي نزول القوي هاي السنه للانتخابات. قادمون لإكمال مسيرة بناء الدولة واستعادة هيبتها التي أسقطها الفوضويين والخارجين عن القانون. يابا هو يقول احنا عندنا 72 مرشحا لاستعادة حق الفقير، هذا منه ياسر صخيل. تصوروا ياسر صخيل
يدعي واصل، يدعي أنه هو واصل، وعلى أساس ما يعرف يفرق بين المفعول به والفاعل، ولا راح يقدر يعرف المنصوب عليه حاليا. بس لا محمد على كيفك استاذ محمد، على كيفك وياسر، لانه هو شعلة الامل مالتنا، واني دوري هنا اشق اشرح له قواعد اللغة العربية حتى ما يخزنه ويصير مفعول به. شوف ياسر، الفرق بين الفاعل والمفعول به اكبر مما تتخيل. ناخذ مثال: رشح نوري صخلة. رشح فعل، نوري فاعل، الصخلة مفعول به. مثال ثاني: وجد ياسر صخلة. هنا انت فاعل والصخلة مفعول بها به. إذا وجد سويتها وجد ياسر صخلة، راح ينقلب المفعول به وتطلع انت الصخل. هذا غلط، هذا لغويا غلط. فالتركيز على الفاعل المفعول به مهم، لأن حركة واحدة تخليك ما تفرق بين ياسر والصخل. أما إذا بكل الأحوال ما تفرق بينهم، فراح أقول لك عيب، غلط، ما يصير تذب اللوم كله على ياسر وحده. ليش يخطأ هو؟ يخطأ لأنه يستعين بناس زمايل. لا عيب. شوف هذا شكل مال واحد يستعين بزمايل. راح أقول لك كلمة واحدة: زمايل العراق مو للبيع. بدي شوفه الياسر، شوفه هذا الناس تستعين به. أما هو فيستعين بعمه نوري، لأنه نوري ماجستير باللغة العربية. وإذا كل ناس تستعين بالزمايل، فأنا جاي استعين بصخيل الشاب العصامي، هو وأخوه الشاب العصامي الآخر علي صخيل، وافتهم من عنده مشروع السياسي شنو للانتخابات، حتى اقدر اقنع الاخت هنا وامثالها من الشعب والمتظاهرين والمعتصمين بباب بنزين خانة الامل بانه احنا نقدر نغير ونستبدل البغال والحمير. يلا على بركة الله، طلع لي لقاء جديد لياسر صخيل، خلي نشوف رؤيته السياسية حول دور العراق في الصراع الصيني الامريكي. بس اريدك تروح للشاشة تطلع لي اياه الفيديو على الشاشة وامام الجماهير كلها، ولكن من خلال لعبة. راح العب وياكم لعبة، راح اسوي هيجي واقول جمله، من تخلص اذا تحركتوا بالعصايه. اوكي يلا نبلش. 3 2 1. اوكورا كوتي بيرا ثمبيرا. اوكورا كوتي تيرا ثمبيرا. كورا كوتي تيرا ثمبيرا. احمد برا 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 برا. كورا كوتي تيرا ثمبيرا. كورا كوتي تيرا ثمبيرا. يلا شغل فيديو يلا خلاص خلصنا استزعاط. ما ولا فيديو؟ ماكو اي لقاء طالع يحكي فيه؟ زين طلع لي اي لقاء حاكي فيه اي موضوع سياسي عادي، يعني اي شيء. ماكو؟ زين شوف دور عليه ملتقى الرافدين للحوار، بلكت يقدر يعرف لنا او يشرح لنا شنو خلفيات واسباب تبرؤ المرجعيه من اشاعه ارتباط زيد الطلقاني بيها. والله شوف شنو الموضوع. ولا جملة ولا رأي سياسي. يعني أنا من قلت عليه يعمل بصمت ما كنت ألعب. زين هسه شلون أقنع اليائسين من الانتخابات وإحنا يئسنا من شوفته هو هذا؟ زين واحد من حزب الدعوة خليه يحكي لنا عن مغامرات وإنجازات ياسر صخيل من الداخل. السيد ياسر صخيل المالكي نعم شو يستحق؟ شنو اللي يستحقه وشنو العمل اللي اقول هذا انت بعد راح تقول انه اذا كان عنده عمل. لا مو هو انت تقدم كل واحد نائب بالبرلمان. ما اعرف انا ما اعرف بيا لجنه هو في البرلمان بصراحه حتى اتكلم، يعني ما اعرف عنه انجازاته، كنت اتكلم ما اعرف. من كنت قريب انت من السيد المالكي ما تعرف قربه من السيد المالكي وعمله؟ هو بيا لجنه ما سمعت ولا يوم من الايام هو تكلم بالبرلمان ابدا، لا بلقاء ولا قبل لا يصير نائب شنو كان دوره؟ هو كان حرس الاخ المالكي مده طويله يعني. هاي قبل كنا بالحاسبه نحط ملفات هيدن، هاي الهيدن دائما بيها سي. هو انت تحطها دائما بالويندوز بالفولدر مال ويندوز، بعدين تطب بالفولدر مال ويندوز اكو شيء اسمه سيستم هم فولدر تطب بيه على اساس يعني هذا من تدخل عليه ينضرب الويندوز،
بس هو بملف هيدن بهذا المقاطع السياسيه والافلام اللي تتفرجن انت لما كنت تكون شاب ومراهق وما ادري ايش. ياسر صخيل نفس الشيء، طاب هيدن بالبرلمان مال العمليه السياسيه ولا مداخله. زين كان يطب للبرلمان اصلا هو. بالمناسبه هذا وليد الحلي قيادي بحزب الدعوه مقرب من المالكي، ما يعرف ياسر صخيل القيادي في حزب الدعوه والمقرب من المالكي واللي كان البادي جارد مال نوري ما يعرف ايش سوى خلال 8 سنين بالبرلمان، ما يعرف. انت شنو الغموض اللي معيشنا بيه؟ عليك ثار وشارد انت؟ شو الانتخابات الغريبه هاي؟ واحد محكوم بالاعدام وما عنده ولا لقاء، واحد 8 سنين نائب وما عنده ولا لقاء، فوقها نسيب المالكي. واذا تسال المالكي نفسه راح تقول بابا تعرفه هذا؟ راح يقول اوه بسم الله الرحمن الرحيم، يعني والله نشوفه بالعيد مرات من انطي عيديات للجهال، يجي هو مؤامره كونيه وانطي عيديه. بالله دورونا على صخيل بياب باب مرابط، هذا شلون صار نائب بالبرلمان اذا هيك؟ يعني شلون صار؟ في فضيحة جديدة كشفت وزارة التربية في كتاب أرسلته إلى المفوضية العليا للانتخابات أن أقارب نور المالكي رئيس ائتلاف دولة القانون ياسر صخيل وحسين أحمد هادي المرشحين للانتخابات المقبلة أقدما على تزوير شهادات التخرج الخاصة بهما لأنهما لا يمتلكان مؤهلات علمية. يعني أنا ما يحتاج وثيقة تثبت لي أنه ياسر ما عنده أي مؤهلات، مو بس علمية. هسه نعوف العلمية على صفحة، خلينا نسلم على المؤهلات وبعدين اولها. محمد هسه عرفت ليش ما يعرف الفاعل من المفعول به؟ مزور شهاده الرجال. يعني مو هو الانسان ترى اكو ناس يبين العبقريه بوجوههم، هو مبين عبقري رجال. ياسر صخيل عندي كلمه واحده لك، شهادات العراق مو للبيع. ما ادري للبيع ما ادري. وهنا نكتشف انه ياسر ما محتاج يدخل للانتخابات، محتاج يجمع فلوسه ويجيب به المدرس خصوصي حتى يبطل سوالف التزوير ويدرس حال العالم. ويأتي ذلك بعد أن قرر البنك المركزي العراقي في شهر آب الماضي تجميد أرصدة 9 مسؤولين سابقين وحاليين وحجز ممتلكاتهم بينهم صهر المالكي ياسر صخيل وشقيقه لقمان صخيل على خلفية عدم تسديد ديون مستحقة للدولة. نوب طلع خامط الدولة. شو الانتخابات هاي خاطر الله؟ شنو هاي؟ لا والله حرامات، كان صرفنا فلوس على المدرسين مالته بدون فايدة. زين إذا شيخ الشباب طلع قاط الدولة ومزور شهادة، الشباب منو إلهم؟ الشباب اللي مو للبيع شلون؟ داحوا الشباب بعد منو راح يقول لهم أنتم شباب؟ شو راح يعرفون هم شباب؟ طبعا ياسر صخيل من تقول له جمدنا أموالك يقول لك يعني شنو يعني؟ ويا البانيا ضميتون للشتاء شنو؟ ياسر على هالترشيح راح تحصل هواية أصوات بس مو انتخابية، لا أصوات زياجة. وهنا أحب أنطيك الدرس الأخير في اللغة العربية، وهو هذا المثال، شوفه مهم جدا. نصب أحمد البشير على ياسر صخيل، وبهذا طلعتك من ولية المفعول به بس جريتك بحرف جر. تعالوا هسه أحكي لكم دور ياسر صخيل اللي ما انحكى. ياسر صخيل هو مدير حركة البشائر الشبابية. حركة البشائر طوال السنوات السابقة تنشط دائما قبل الانتخابات أكثر من أي أوقات أخرى، أو تجمع شباب وتحشدهم للتثقيف لانتخاب حزب الدعوة وتوعدهم أشكال الوعود، وورا الانتخابات الشباب كالعادة يأكلون بوري محترم. حركة البشائر مو بس تجمع الشباب وتحشدهم للانتخابات بعنوان النشاطات الشبابية، لا، وإنما عندها فعاليات أخرى، مثلا يأخذون شباب بدورات إلى إيران بعنوان صناعة القادة حتى يعلموهم ولاية الفقيه والمرشد وأشياء أخرى. وراها كلها الأحزاب الإسلامية نفسها من تشوف شاب يحضر فعالية بسيطة تسوي الأمم المتحدة أو أي قنصلية أخرى تسوي عميل وتشيطنه وتحرض عليه وبعدين يصير اللي يصير بيه. حصيلة ياسر صخيل هي السيد ياسر صخيل. ولأنني واحد من الشباب عشت همومهم وتطلعاتهم، وجدت في العراق قوي. هذا منو؟ ياسر صخيل. وكان عملي منصب على تكسير العلاقة. ما سمعت ولا يوم من الأيام واتكلم بالبرلمان. ياسر صخيل. ولأنني واحد من الشباب. ياسر صخيل. هذا منو؟ ياسر صخيل. ما سمعت ولا يوم من الأيام واتكلم بالبرلمان. أنا كمان زين خانة الأمل وعندي هوز الطموح حاولت أقنعكم بوجود بدائل بالانتخابات واقتراحة صخيل، وأنا آسف جدا على هذا الاقتراح. الظاهر كان اقتراح غير موفق. الإنسان يغلط، شو يسوي يا ربي، بعد جل من لا يسهو. بعدين هذا الاقتراح ما كان من عندي بصراحة، وأنا ملتزم ويا شركة مال إعلانات، فلازم أقدم لكم اقتراحات، ولذلك ما راح أيأس، وراح أبقى مصر على أن أجيب لكم بديل آخر. الورا طارب الهبيط اللي مفرط الرمان تفريط، اللي يمشي على التبليط عبد الله الخربيط. نعم عبد الله الخربيط. شيخ عبد الله
الخربيط سنتعدى، سنتقدم، سنتجاوز، سنتخطى، سنعبرهم، راح نخليهم، راح نعبرهم على البلد. وباكر نلعب بهم على الاول، ما حنرضى اعطي ثاني يا طابقية، على الاول راح اعبرهم ساحق مو يمهم زي شاربك بالقندره، ساحق ضختك كبير، راح نعبرهم على البلد. يا هلا عبد الله الخربيط، عضو لجنة الاقتصاد والاستثمار بالبرلمان العراقي. يا هلا، شاب انيق، 6 باكس، كشاخ، بمواصفات القيادة. عبد الله ما ردت فاشل ويا العالم، انا جاي استثمر بمحطة الامل وانت عضو استثمار واقتصاد. قبل شوية ياسر السخيل طلع مزور شهادة ما إدارة اقتصاد وفعل بالامل، وهنا نزعل الامل ومفاعل تفاعل وياه. فانا اريدك تستجمع قواك الاقتصاديه وتطب لي حامي. انا رجل اعمال، اعرف يعني شنو نجاح واعرف يعني شنو فشل، اعرف شلون انجح، اعرف شلون اجيب راس. من 2003 لحد اليوم اعرف شلون اجيب راس، كل اللي شفتهم ما يعرفوا شلون يجيب راس، اصلا ما يندل هو وين مولي. طوني الستيرن واعرف شلون اجيب راس. It's been a long race without you عبود. And I will tell you all about it when I race you again. When I race you again. Oh, سيف جنان، سيف جنان. يا خالي عبد الله هسه عين شو نسوي؟ الناوشة كلينس؟ ايش بيك خبصتنا؟ انا اعرف اجيب 3 روس. والله خبصنا خبيصه، والله العظيم. هاي 3 روس، 1 2 3. هاي 3 روس جبت لك اياهم. وعنده حكايه وحده الك عبد الله، روس العراقيين مو للبيع. ثانيا مجرد انه تجيب راس هذا ما يكفيك تصير عضو لجنه الاقتصاد والاستثمار. الحلاق يوميا يخلص له 20 راس، خمان نطي لجنه برلمانيه. البقال يجيب روس مال خس، خمان نطي لجنه اقتصاديه. كل مستثمر من اولوياته الاهتمام ب3 روس، راس المال وراس الشهر وراس الباتري، لانه يروح ويجي المشاريع الاقتصاديه مالته فلان نقر. فشنو معرفتك بالاقتصاد وانت عضو لجنه استثمار واقتصاد استاذ عبد الله؟ كلها تغيب وشمس العراق ما تغيب الا انتم اغنى كل الدول. والله مشكلتنا السائق مالنا شوي عشي بالليل، يوميا فوتنا بالحايط، يراضينا شوي عنده فوته دوره مال السياقه. اقسم بالله نحن الدولة الأغنى، أقسم بالله. لدينا ثاني احتياطي فوسفات بالعالم، ثاني احتياطي نفط بالعالم، ثاني احتياطي كل شيء، الثاني بكل شيء، يطلع الثاني بكل المواد، يطلع أول على الصف. ليش ما يستغلوك مجلس رئاسة الوزراء؟ يعني أنا إذا طلال أبو غزالة يقول لي عقلك يشتغل، أنا خمو راح أخذ أنتظر إيش تعلمني الحكومة. عبود حبيبي، بغض النظر عن طلال أبو غزالة، ترى من قال لك عقلك يشتغل يجوز دي يسد موضوع أنت فتحته. أنا هواية ناس وياي تصير يفتحون مواضيع أقول لهم ما شاء الله عليكم تفتهمون عاشتيتكم عقلك يشتغل ما شاء الله، بس حتى يسكت. بعدين معلوماتك الاقتصادية عن العراق كلها يعني عاشتيدك عقلك يشتغل. أولا العراق مو أغنى الدول مثل ما قلت، هاي إشاعة تسمعها بالسوق بس مو عبالك صدق ترى كذب. باحتياط النفط احنا الدولة الخامسة عالميا مو الأولى، هاي هم مو صحيحة معلومتك. أما الفوسفات فاكو 10 دول صاحبة أكبر احتياطي فوسفات والعراق مو منهم. أحب أقول لك حكاية واحدة، فوسفات العراق مو للبيع. عاشتيدك عقلك يشتغل، عاشتيدك. لذلك من باب الحلال والحرام ادفع كفارة على حلفان الكذب اللي حلفته. بالله انطينا حل اقتصادي استثماري من اختصاصك للشباب العاطلين الباقين بلا زواج، باعتبار يعني انت اختصاص استثمار. اخي بيع حق قطع اراضي للعراقيين وقول على شرط تبني بها عماره وطق بها السند وابنيها خلال 2 سنين، العراقيين كلهم يبنون. قول بيوت دار ما يدور المطار لازم تكون منخفضه الارتفاع، بيعها لهذول الشعب ذولا كلهم، قول لهم لازم تبنونها وبيوت فارهه. تعرف اذا صارت بيوت فارهه شو يصير العقار الغالي هو هناك ويرخص عقار بغداد كله، والشباب تقدر تتزوج وتشوف وجه الله. الله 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 الله، عاشتيدك عقلك يشتغل. الله عبود، الشباب اذا عنده فلوس يبني عماره ترى ما راح تفرق وياه اذا كمل فلوسه وراح اشترى قاع باطراف بغداد. اللي عنده فلوس يبني عماره هذا ما دا يعاني مشكله السكن، هذا دا يعاني حاليا شلون دا يصرف فلوسه. بس شوف للانصاف هو ايش دا يقول نخلي الناس تبني بيوت فارهه بمحيط بغداد، هاي البيوت الفارهه راح تصير غاليه فينزل سعر البيوت بزينه والمنصور، شلون ما حد يعرف بس يعني، والناس تبلش تتزوج بعدين. وهنا لازم نقول له
كلمه واحده، عاشت ايدك عقلك يشتغل، ما شاء الله استاذ. عوف الاستثمار وطب لنا بمهاراتك القياديه احسن. غطيه اريده ما يصعد علي، ما يصعدني، ما يريد يدحقني وجه بوجه، نار ما حد يقدر يدحق. اريد اغطي انسحاب. دا احاول ارمي على علي، دا احاول ارمي عليه بس هو دا يدنك ما دا اقدر الوحه. هنا انا دا احاول ارمي بصفحه حتى اجيبها من الصفحه، شو البزونه وذبها اللحمه نفس الشيء تقريبا. هنا انا بسوي حركه كمان ماتريكس علي، كلش ذكي ما شاء الله عليه، عقلك عقلك يشتغل، عقلك يشتغل. اخوي المصور بالبدايه الحمد لله على سلامتك من هاي المناوره العبوديه. عبود انت هيك ما جاي تغطي على جماعتك حتى ما حد يقتلهم، انت هيك راح تغطي على جماعتك التراب. الخساره الوحيده اللي تسببها بهذا الرمي المخربط هي خساره بالعتاد او بالعتاد والاعزاز. وهنا اريد اقول لك حكايه واحده. اعزاز العراق مو للبيع. شوف هو مو اكو قادة الفرقة المجوقلة بالجيش، احنا عندنا عبد الله الخربيط قائد الفرقة المجولقة بالجيش. وعلى هاي الوقفة والمشية والعوجة هاي مالته هيجي اقترح تعوف جهاز مكافحة الارهاب حالة وتروح لجهاز مكافحة الارهاق. لاحظ عزيزي المشاهد، عبد الله الخربيط هنا دايرني باتجاه بساتين وفق خطة وين ما عند الله قاع. المشكلة بالعراق الشاب العراقي من يتوازع على مكان يعني هم يروح للبساتين وفق خطة وين ما عند الله قاع. فتخيل انت جاي تمارس الطاقة وقائد الفرقة المجولقة قرر يسوي المناورة العبودية. حبيبي على كيفك بالطلق شوي شوي، بعدني والله ما رامي. لا هاي الطلقات منين؟ طلقات؟ جوي عمامج جوي؟ عبد الله جاي يغطي؟ شو يغطي بعدنا مكشفين. وبما انه هذا الفيديو ثروة عسكرية قومية احنا ما نريد نهملها فقررنا نخلدها بطريقتنا. ما يصعدني، ما يريد يدحقني وجه بوجه، نار ما حد يقدر يدحق. اريد اغطي انسحاب. غطي نار، دا غطيه، اريده ما يصعد علي. ما يصعدني، ما يريد يدحقني وجه بوجه، نار ما حد يقدر يدحق. اريد اغطي انسحاب. ما يصعدني، ما يريد يدحقني وجه بوجه، نار ما حد يقدر يدحق. كول اوف عبودي. ايوه يلا عبود، يلا عبد الله، انا اريدك بديل لمكان صخيل وانت ما فلحت بالفات وهسه وصلنا لمشروعك السياسي اللي فايت بيه بالانتخابات. توكل. ناويين تسوون اقليم؟ بدنا نشتغل عليه. ها يعني اكو الفكره متبلوره يعني شبه الراي قد حسن شبه حسن؟ اي يعني انا اقول لك اجتماعيا هسه بالاخير حسن لا باستفتاء. باقي الاستفتاء. ناويين تسوون اقليم الانبار لو اقليم تقدم؟ ما هو ان شاء الله التقدم تسوي للانبار اقليم. ها اي هيك الجمله. تقدم السيد الرئيس بهذه الفكره؟ هو بعد الرئيس احنا الرئيس جايبينه اللي قدام، شو تريد بعد؟ ها اي والله. منو؟ محمدنا. ما شاء الله عليك عبود، منظر سياسي مبتدع لمفاهيم سياسيه رصينه، عاشت ايدك عقلك يشتغل. بس انا قدامي هنا اوصاف موجوده هنا قدامي هياتها والله العظيم هنا بالايباد هذا هياتها قدامي هنا اوصاف اللي يريد يسوي اقليم بالانبار. تقول الاوصاف كالاتي: انه هذا الشيء عار وتافه واللي يريد يسويه يريد يقسم العراق. وهاي الاوصاف منو قالها على اللي يريد يسوي اقليم بالانبار؟ يلا علاوي حبيبي، علاوي تعرف شغلك ابوي. يلا حبيبي هسه شنو هو؟ انت عاشت ايدك عقلك يشتغل ما شاء الله عليك، عاشت ايدك. هسه شنو شريد من عندك؟ بدك تفر لي الدولاب بس اريد فرع عن النص، يعني مو كلش قوي، على قد سنه واحده، لا ترجع لي هواي، لا ترجعني للتسعينات، ما اريد اعرف ايش صار بالتسعينات، اريد اعرف سنه واحده بس.
يلا فر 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 فر. كف مو احنا دعاة الاقليم، هذا الثوب العار كتبه اناس غيرنا وامن به اناس غيرنا وطالب به اناس غيرنا. لا تعيرني بعارها وتعرفين باقي المثل. الحزب الاسلامي عندهم ميول للاقلم، وهاي ميول قديمه تجددت. المفلس الان في العمليه السياسيه بسبب المظاهرات هو دا يطلب ان السنه يتحركون باتجاه اقليم. نقطه نظام. كلامنا واضح جدا. الاقليم مو مطلبنا ولن يكون مطلبنا، والله ما ننطيها وماكو اقليم، فوت بزودك. وهسه خلي اشرح لكم ليش كان قبل ضد الاقليم، قبل سنه ضد الاقليم وايش صار وياه. لان بوقتها فكره الاقليم جابوه الحزب الاسلامي وخميس، فسواه تافه وعار وتقسيم للعراق ومطلبنا. اما اذا جاب المشروع اللي مزفتها اللي عبد الله مرشح وياه في مشروع الاقليم مطلبنا والناس تريده والامر محسوم. يا هاي مال حريقايج وباقي بس على التصويت. يا جاي. ليش؟ لانه عبود وين مزفتها؟ حب ليس له حدود. محمد الحلبوسي اليوم هذا الظاهره، انا تسميه ظاهره، انتج المحور لحد هنا، هذا انجاز. نحرونا غيرنا ماذا انجز؟ زعيم السنه الاوحد. هو انجاز يحسب لجمال ويحسب لعبد الله ويحسب لخميس الخنجر ويحسب لابو مازن ويحسب لهم كلهم عافيه عليهم. وصلوا لنا محمد الحلبوسي قياده، لقينا قائد وعينا قائد وده ماشيين وراه. منو؟ محمد الحلبوسي. انا مؤمن بالحلبوسي، مؤمن بمحمد ركان الحلبوسي حقيقه، ومو مجامله، واقدر اسبب لك اياها يعني بشكل منطقي. زعيم السنه الاوحد. من هو؟ محمد الحلبوسي. عبود شويه اوفر، رحت زايد عن اللزوم. يعني انت بيت الخربيط، مو لهالدرجه تسلمها الواحد اتهم من عنده، حسب ما اعتقد. على كيفك شويه الزم القاع. المشكله انت نفسك كنت تقول على الحلبوسي يعطي مناصب ويفرض التصويت على وزارات مقابل تفاهمات سياسيه. كشف النائب عن تحالف القوى عبد الله الخربيط عن خلافات بين رئيس البرلمان محمد الحلبوسي ورئيس الكتله النيابيه للتحالف فلاح الزيدان بشان مرشحه وزاره التربيه صفان الحمداني. وقال الخربيط أن الحلبوسي أكد للنواب تحالف القوى بضرورة التصويت لصالح صفان الحمداني لأنه ملزم بتفاهمات سياسية. وهنا اكو شيء لازم تنتظره، وهو التصويت عليك على منصاتنا. راح ينتخبوك لو عاشتيدك عقلك يشتغل، يعني اكس. حصيلة عبد الله الخربيط راح نعبرهم على البق. فوت بزودك. هذا الثوب العار زي شربك بالقندرة. هذا الثوب العار عارف شلون نجيب راس. هذا الثوب العار باكر نلعب بيهم طوبه. بختك كبير عار. راح نعبرهم على البق. عار. نعم عبد الله الخربيط عار. محمد عار. يطلع الثاني بكل المواد، يطلع اول على الصف. عار زي شربك بالقندرة. هذا الثوب العار عارف شلون نجيب راس. هذا الثوب العار باكر نلعب بيهم طوبه. Cocole me same miguera. Cocole me sare miguera. كوكوميلي كوكوميلي. اهلا بكم في فقرة الدعايات الغريبة لتقنيع الفقير. الحديث على الصخول اخذنا الى مطرب يحب الجري وراء الصخول. شوفها يا معود وايد خبط. كان ذيب تحول الى يعني ما بيه شيء عادي. شاب مغني دي يعني راح يجي اعرابي هسه ويسال شنو ربط هذا الولد بالدعايات الانتخابيه الغريبه. الربط انه هذا مطرب، وهذا المطرب صديق البرنامج العزيز اللي كنا نحبه واحنا ما نعرفه، واللي قرر يسوي اغنيه لتحالف عزم. هو الساس وتاج الراس لو هدم احد يكظه. مضار شيخنا الغالي جلا ولا سواها جنه. شيخ مضار جايب لي حقي حيفهم بلتي بهمي. مضار يستاهل صوتي انت والخنجار بعزم واحد. انتخبوه وعلوه ودفروا وطيروا وشوفوا لكم غير مرشح. اني ما يصير هيك قاعد بالبيت وما انتخب، ما يصير. شو الاغنيه؟ يبدو انه ايس من الركض وراء الصخله فقرر يغير مساره وراح لتحالف عزم بحثا عن اهداف جديده، لكنه لا يعلم انه اللي يدور اهداف جديده لازم يروح دائما للاستاذ الذي لا يموت، المهندس سعدون ثويني. احتفال
بإن شاء الله فوز الأستاذ سعدون ثويني. أنا أريد أسأل سماحة السيد الحاضر يا أنس، قد عمرك السيد؟ 75 سنة. 75 سنة، عمر السيد 75 سنة. تعرفون لماذا؟ لأنه مؤيد لترشيح الشخص المرشح المستقل المهندس سعدون الثويني الكناني بالتسلسل 75. فما أجمل هذا المكان أن يلتقي العمر مع الرقم التسلسل سوية. الله الله، سبحان الله سبحان الله، بعد الصدفة الكونية العجيبة الغريبة هم زي مرشح 43 رقم. وما أجمل أن تلتقي هذه المرشح نبتة الخلود، هذا اللي ينتخبه إلى الشباب يعود. حجينا الله يساعدك حجي، 75 سنة حجي، الله يعطيك الصحة والعافية إن شاء الله. أنت بشبابك هم كانت أكو دعايات غريبة بوقتها، صغر الصورة وكبر الصمونة، ونور السعيد القندرة وصارح جبر قيطانة، بعدين نور السعيد اعطاهم دنانير رجعوا بشعار نوري سعيد شدت ورد وصالح جبر ريحانة. وهاي نظريتك عريف الاعلان مال في الحفل مال الاعلان مال ما اجمل ان يلتقي العمر بالتسلسل. فياسر صخيل بهالحاله دخل انتخابات 2018 بصاله الخدج، وصار اياد علاوي لازم نجيب ناخذيها بالعربانه. وهنا لقينا دعايه غريبه لساره وابو ساره. هذا أنا أشد عليكم وإحنا وياكم نحو الأمان بدون تراجع، وإحنا ما ننكس عضلنا ولا نخاف من أحد زي رب العباد. عمو اياد والله يعني الله يعطيك الصحة ما شاء الله، بس اعتقد اجى الوقت انه تتقاعد بصراحة، يعني صحتك ما تساعد للأمانة واحد يحكيها. اياد قبل كم يوم يقول لنا ألوث اصبعي في هذه العملية الديمقراطية المدري شنو، وهسه يروج البنت سبحان الله ما ادري شو، بس بنت عادي تلوث اصبعها بهاي العملية. الغريب بهاي الدعاية انه احنا اكتشفنا شغلتين، الشغلة الأولى اياد علاوي طلع يخاف من رب العالمين، مع العلم انه بفيديو سابق قال علما يعني تخوفني الي، يعني رب العباد ما يخوفني ما عنده. والشيء الغريب الثاني سارة علاوي طلعت تخاف مني، لانه من دا تحكي بالاعلان شالين حكيه وحاطين موسيقى. خلص ثاني خطية، كل ما تطلع تحكي نلقى كلامها يضحك وانصب عليها هنا، فقالت ما راح اطول السالفه وما راح احكي لانه بدون ما اطب بهاي المعمعه والناس تلعب بيها طوبه، فما راح احكي واخلي الناس تضحك واشيل الحكي من عندي وخلي هذا وش يصير خلي يصير. وفي اطار الحضور النسوي الفاعل في الانتخابات العراقيه عندنا اعلان قليل جدا تشوفون من نوعيته، هو لمرشحه من مرشحات الكتائب. مع العلم المرأة ما يصير تطلع بالنسبة للكتائب، المرأة عورة، بس يعني هم عندهم مرشحات عادي. من تشوف حقك ينسلب قدام عينك والمنك وبيك، اللي وثقت بيهم راضين وساكتين، حجم الألم والمظلومية وكسران الظهر والخذلان اللي يمر عليك موجع حقا، لكن لكل شيء حد. وأنا ما أتقبل أن أعيش مسلوبة الحقوق، وما أحب أشوف ناسي وأهلي مسلوبة حقوقهم من أبسط الأشياء. لذلك تصديت وأقولها بصراحة، نحن قادرون. هذا برنامج مال سياسة وإحنا نحكي بالسياسة، لأن السياسة مسؤولة علينا، والسياسة هي لما تسايس وتسايس مي بالصينية وتسايس وانتخبوني. والله يا خالة عبال الفيديو مالتك يعني نصيحة لكل وحدة رجل متزوج عليها، طلع اعلان انتخابي. اول ما شفت الفيديو تخيلت كشف دلالة بشرطة الأسرة والطفل، طلع اعلان انتخابي. خالة انت مرشحة بحقوق ويا الكتائب، اردفتهم منو هذا السبع اللي اخذ حق الكتائب خلي رشح ننتخبه. وليش جاي تقرين بالورقة؟ ترى الفيديو كله 52 ثانية، اذا بالاعلان ما حفظتي حقوقنا شو راح طالبين بين 4 سنين؟ هاي لو الشيخ الزقزاقي كان طلعتي حافظة كليشة كاملة من بنك التغريدات. شني واحد غير احنا الشيخ الزقزاقي صدق تحجون الزقزاق. وهذا ياخذنا
إلى مرشحين ما عندهم غيرة على الأطفال لأنه استعملوهم بدعايات انتخابية رخيصة. تعال يا ولد تعال، ايش نايل بيدكم؟ ايش نايل بيدكي؟ بالانتخابات بدك تختار قصير. منو عطاك اياه؟ منو عطاك اياه؟ احنا بالانتخابات. انتم بالانتخابات؟ اي. زين هاي منو عطاك اياه قالك وزعيها؟ بالانتخابات. اعرف منو عطاك اياه قالك وزعيها؟ بابا ماما منو؟ منو عطاكم اياه قالكم وزعوها؟ احنا بالانتخابات وزعناها نقطع ونوزع يوميا. ايش قد تاخذون عليها؟ مليون ونص ينطوكم عليها؟ ايه. منو ينطيكم اياه؟ بالانتخابات. انتخابات، زين انتم كم واحد عاد تطلعون تشتغلون بيها؟ احنا 4 3 ولد وبنت. هذول اخوتكي؟ لا ما اخوتي بالانتخابات يشتغلون. تشتغلون بالانتخابات، يعني يوميا ينطوكم مليون ونص؟ لا حسب، مرات ينطونا 25 مرات 30. كم كارت توزعون يوميا؟ 100 واحد 200. القانون العراقي يمنع عمالة الأطفال اللي هم دون سن ال 15 سنة، ويمنع عدد كبير من الأعمال على اللي هم دون سن ال 18 سنة، والأخ المرشح هنا دا يستخدم الأطفال مو بعمل وبس، لا وإنما عمل سيء واستغلالي يخليهم يوزعون بطايق بالتقاطعات للترويج لنفسه. وهذا المرشح بعد ما صاير نائب ودا يخالف القانون يستغل الأطفال مكان ما هو يكون أول مطبق للقانون. خليكم أهلا بكم مرة أخرى. أحب أنقهر اليوم على المرشح عباس العرداوي اللي مرشح ويا الكتائب بنسأل على مرجعيته إذا فاز بالانتخابات راح تكون النجف لو إيران، فسوى التالي. أين مرجعيتك أستاذ عباس؟ لا أنا أعتقد هذه هويتي أستاذ عدنان. إذا برنامجك مبني على تسقيط الأشخاص فأنا أنسحب من هذا اللقاء. لا بالعكس، يعني ما ليش تفهمها تسقيط؟ لا ما كان الموضوع في هذه. شوف أستاذ عباس، كان الموضوع إنه أنت جاي تتحدث عن البرنامج. أخذ المايك. يواش ما صار شيء يا جماعة، ما صار شيء. صار شيء زعل؟ لا شلون ما صار شيء؟ صار شيء استاذ، شيء كبير همات. عدنان يا استاذ عدنان يا حبيب، مو تقول لك الكتائب مرجعيتهم ايران وانت تعرف كل الزين، بعد ليش تحرج عباس الزبوق قدام الناس؟ يعني هو من كان محلل سياسي على اساس كان نصبا انه بتلزم وهو مرشح. شوف حتى اوضح لك ليش انسحب من البرنامج، انت من سالته مرجعيتك النجف لو ايران هو صفن بداخله بهاي الثواني، هاي الاجزاء من الثانيه. اقول له ايران بعد من ينتخبني؟ اقول له النجف لا من يعطيني فلوس. فلاصت الامور، فالاسلم بهيك موقف هو الزبوق ينطي الروح اكس قبل ما يشتغل هنا وينسحب من البرنامج، واصلا كان وقت ضايع يعني ما يريد يشتغل. وعليه خلينا نبلش بالوراء. بعد ان فشلنا باستبدال الحمير والبغال ببدائل شبابيه، انا اقترح نروح للكبار بالسن الفاهمين الواعين اللي يعرفون الحياه. الوراء صاحب الاخوان اللي بالحزب الاسلامي من زمان، الحاط روحه بكل مكان، اللي ما يعرف يصيد الذبان، رشيد العزاوي. مع الاستاذ رشيد العزاوي وامين عام الحزب الاسلامي. سوف ننهض بالعراق إن شاء الله. فاجأتني هاي الجملة والله العظيم ما شايفها، ما سوف ننهض بالعراق. اي استاذ، اقدم لكم استاذ رشيد العزاوي، اكثر واحد يسلم على العالم وينشر الفيروس ما شاء الله، وهذا متحول موج جديد على ايده ان شاء الله راح يطش بالعراق. رشيد العزاوي امين عام الحزب الاسلامي اللي اخذوا مقاعد برلمانيه ووزارات لعدد من السنوات، وادري هالمعلومه ما تعرفوها وتفاجاتوا بها هسه، بس هو هذا العراق. وثانيا انا يعني مليء بالمفاجات. اي رشيد، ملينا رشيد، والله ملينا، انت كبير بالسن والمفترض تكون رشيد اسم ومسمى، فشنو مشاريعك بالله؟ فتح لنا الباله مالتك، خلينا نقلب يجوز جبنا بنطلون قميص قندره، شو تسوي ما تسوي استاذ؟ الدورة الأولى كنت أحاول أقارب بين وجهات النظر اللي كانت متباعدة جدا بين المكونات، كنت أحاول حقيقة أقارب بين وجهات النظر بين المكونين خصوصا الشيعي والسني لمصلحة العراق.
ما شاء الله استاذ، الدورة الأولى يعني 2006 وجهودك بالتقريب بين السنة والشيعة تكللت بالحرب الطائفية مال 2006. ما شاء الله استاذ، ما شاء الله. خلف الله على المنتخب قرب وجهات النظر بين السنة والشيعة لمدة أسبوع. عاشت ايدك رشيد، عقلك يشتغل. ايش سويت بعد حبيبي؟ وفي 2014 إلى 2018 أيضا عاودت الكرة مرة أخرى، وبدأت بما أملك به من علاقات مع إخواني السياسيين خصوصا الشيعة أن أكون ناصحا أمينا لهم. ما شاء الله استاذ، عاشت ايدك، الله عقلك يشتغل. 2014 طب لنا داعش. ما شاء الله استاذ، يعني هيك التشيري على الكيكه حضرتك. بشرفك بطل تقارب وجهات النظر بين السنه والشيعه، لا يجونا طالبان والشيخ الزقزاقي. اخي السلام عليكم اخي، هذا الكود انا اعرفه مانا. السلام عليكم اخي، ممكن الجوز من امهاتنا اخي؟ عوفنا مختلفين واحنا نحب نختلف ونحل مشاكلنا بالحوار. بابا هو اكو شغله، هذا الكود مهم جدا. الحزب الاسلامي كلهم يحشون من خشومهم. السلام عليكم اخي، والله يا اخي احنا هنا في الاخوه كلهم يحشون منك، ما اعرف ليش كود. اي كمل استاذ. وخسرت مرتين الانتخابات بسبب عدم ركوب الموجة الطائفية. جربنا التخندق الطائفي ولم ننجح، جربنا التخندق المناطقي ولم ننجح. اليوم علينا أن نذهب إلى العراق بصورة عامة. ده يقول لك احنا جربنا نصير طائفيين بس شو فشلنا. ايش عجب انه جربنا نصير مناطقيين، شو هم فشلنا. شو هالمجتمع المحترم هذا؟ تصير ويا طائفي تفشل، تصير ويا مناطقي تفشل، فقلنا خلي نصير عراقيين ما دام صار لنا 60 سنه عايشين بالعراق. بس حلو والله، حلو، حبيت استاذ. يعني هو رفض يركب الموجه مال طائفيه، بس هو الحزب الاسلامي يعني، بس هو رفض. حلو، حبيت. بادرة امل رشيد ورا 60 سنه من الحزب الاسلامي بالعراق، ورا 60 سنه بده يحاول يبني مستقبله، يقرب وجهات النظر ويصير عراقي ويحارب التخندق الطائفي. ما شاء الله، حلو حلو حلو. اي رشيد الناصح الامين، انت هسه بخطابك هذا الجميل الحلو الوطني اللي يريد يسمو على الطائفيه ويرفض الركوب على وتقسيم المناصب سنه وشيعه وهاي الاشياء، انت قادر على اعاده الامل بالانتخابات والطبقه السياسيه، فانصحنا نصيحه امينه ورشيده وعلمنا شلون نطلق طلقه الرحمه على الطائفيه. أقول حتى نطلق طلقة الرحمة على الطائفية وننهيها دائما رشه رئيس وزراء سني. ما شاء الله استاذ، عقلك يشتغل. ما شاء الله استاذ رشيد، عاشت ايدك والله. خاف رشيد، خاف تخندقت احسن. رشيد يعني هسه الخطه مالتك لمحاربه الطائفيه تخلي رئيس الوزراء خاضع لتقسيم السنه والشيعه، بس تعطيه للسنه مو للشيعه يعني، بس هذا بس هو بعد تقسيم طائفي. رشيد، طلقه الرحمه على الطائفيه تصير انه تجيب رئيس وزراء ورئيس جمهوريه ورئيس مجلس النواب عراقي، ما تباوع عليه منين ولا هو ولا تتصرف وياه على اساس انتماء الديني، تجيبه لانه كفؤ لاداره المنصب، مو لانه سني ولا لانه شيعي. شوف بقى رشيد، راح اقول لك كلمه واحده بس، شباب العراق مو للبيع. منين جبت هاي الخطط العبقريه؟ من يا تاريخ نضالي متخندق وناصح وامين. أنا كنت من الإخوان المسلمين وانتميت للإخوان المسلمين مبكرا، وكان الإخوان المسلمين والحزب الإسلامي طرفين، واحد طرف سياسي وواحد طرف دعوي منذ البداية، واستمر هذا المسألة إلى بداية التسعينات. ففي بداية التسعينات الإخوان المسلمين والحزب الإسلامي اختلفا نوعا ما في بداية التسعينات. أنا ملت لمسألة السياسية، أنا ملت إلى الحزب الإسلامي في بداية التسعينات، وبقي هذا الخلاف بين الإخوان والحزب الإسلامي في التسعينات. ولكن أنا أقول لكم وأطمئن كل الجمهور وكل الحاضرين بأنه من 2011 إلى يومنا هذا لا صلة لنا بالإخوان المسلمين. هاي من أنا بلشت هاي سالفة مال صادقون، قصدي هاي السالفة اللي هسه نشوفها احنا مال صادقون، مو مال عصائب، صادقون المكتب السياسي مال عصائب، بس يعني هم مو مال عصائب، هذول طلعوا اول الناس مسويها. شوف انا اسولف لكم اصل الخلاف بين رشيد العزاوي الامين العام للحزب الاسلامي بين الاخوان المسلمين. يعني طبعا اليوم الله لا يكذبني، الاخوان المسلمين هم كان عندهم ملتقى يمكن اسمه ملتقى الرافدين للاخوان، شلون ما زيد الطلقان اللي قاعد بيه رشيد هسه. ملتقى الرافدين مال الاخوان كان يصير بيه غسيل مال عقول،
فمن عرفوا رشيد العزاوي راح ينتقل لملتقى الرافدين هذا مال حوار، خافوا لا يبتزهم، لأنه مرات الملتقيات يوسوس بها الشيطان على فضايح، على ابتزاز مدير عام سابق بالثقافة مثلا يصير عليه ابتزاز، مقبرة مثلا واحد ماخذ استثمار يصير عليه ابتزاز، والشيطان شاطر بالوساويس ما أعرف ليش، سبحان الله. زيودي حبيبي ليش مشت بطنك؟ ترى أنا احكي على وساوس الشيطان مو عليك. بقى قاعد له طقطق بسبحتك السندلوس او في التواليت، لا تخاف ماكو شيء مو يهمك. فرشيد اتعاركوا ويا الاخوه بالاخوان، هو اجى قال لهم اخوان يعني انتم اخوان واحنا كنا اخوان ان شاء الله، بس انا رايح لغير خندق. وهنا الاخوان انتشوا على المجمده وقالوا لا رشيد، اخوان العراق مو للبيع، ما يصير تعرف اخوانك، غلطان كل من ما يحب خوانه. حسام قال هذا المثل مو انا. وهنا احزر رشيد العزاوي من طلع من خندق الاخوان اللي يا خندق راح. بس قبل لا تحزرون صلاح، خندق شيراتون. فاحزر رشيد ابو العشره يعني هاي لك صلاح سريع. اللي يا خندق حول. أنا عندي علاقات مع إيران، علاقات متميزة جدا. حلو. وعلاقات طيبة، لكن لا يعني أنه الحزب الإسلامي أرهن إلى إرادة إيرانية أو إرادة غير إيرانية. لا ما له علاقة. اشتيدك رشيد عقلك يشتغل. رشيد إذا أنت ناوي تحول لإيران شو قطعت علاقتك بالإخوان؟ ترى الأخوة بإيران عندهم خوش علاقات ويا الأخوة بالإخوان. الموضوع بيناتهم من زمان دهنوا خنادق. ولكن أنا أريد أعرف بهذا التحول المهم، هم رح تتقارب وجهات النظر حتى نتأمل خير. كما أني كإعرابي يطق بسبحته السندلوس، أريد أعرف أيضا أنت لأي درجة قريب من الإيرانيين وتسمع كلامهم. بعض من ذكرتي من سميتيهم قادة السنة للأسف تحولوا إلى بساطيل برجل الجولشي، صاروا برجل مارادونا، وصاروا برجل ميسي، وصاروا برجل مدري منو. مش عن معلوماتك بالرياضة مثل معلومات عبد الله الخربيط بالاقتصاد والاستثمار، اثنيناتهم انخرط. وينك جولشي بس بسطال؟ بده يحرس مرمى ولا بده يحرس وطن؟ الجول جذور للوطن. ثانيا مارادونا الله يرحمه وميسي الله يوفقه مو جولشي، اثنيناتهم هدافين وروس حربة. وهنا اريد اقول لك شغلة واحدة، ميسي مو للبيع. بس منو هذا الصاير بسطال برجل جولشي ميسي؟ منو؟ الحزب الإسلامي العراقي اللي هو حزب سني، بلغ نفوذ الأرجنتين إنها جعلت من الذي وصفته الوثائق الأمريكية على إنه العميل رقم كذا للاستخبارات الأرجنتينية في مكتب الرئيس سليم الجمهوري. هذا الرجال صار الآن رئيس الحزب الإسلامي. قبل 20 يوم انتخب الحزب الإسلامي رئيسا له يحمل الجنسية الإيرانية، مقيم في إيران، متزوج بالإيرانية، وصف بإحدى الوثائق التي سربتها المخابرات الإيرانية المخابرات الأمريكية على إنه عميل رقم هكذا في مكتب رئيس أسامة النجيفي. اللي هو منو؟ احنا وصلنا لهنا. اللي هو منو؟ ما صرنا اقول منو تسوي لنا مشكله يشتكي علينا، مبين منو. بعد منو انتخبوا العفريت. رشيد العزاوي عنده جنسيه ايرانيه صدق. رشيد العفريت فاض حتى المخابرات. شنو ما عندنا غير احنا الشيخ الزقزاقي. ها شنو منو؟ ايش قال؟ رشيد منو؟ يعني احنا كنا متفقين انه مشعان كذاب، بس هذا لا ينفي انه يفوتك من الكذاب صدق كثير. ورب كلمة صدقية في مكان كذبي، ورب جوهرة في مزبلة، وهذا مثل ما له علاقة بس هذا يبالي. وبالنهاية هذا لا ينفي انه مشعان في بعض الاحيان يسرب اشياء تخلينا نشك، وهذا الشك مالتي قادني الى التنبيش وراء رشيد العزاوي، فلقيت رشيد عنده علاقات زينة وجيدة بالكتائب. حيث نشر الحزب الإسلامي من صفحته الرسمية على تويتر بتاريخ 23/2/2020 يقول: الحزب الإسلامي يبحث مع كتائب حزب الله تطورات الوضع السياسي وتشكيل الحكومة المؤقتة. واستقبل الحزب الإسلامي العراقي في مقره العام وفدا من المكتب السياسي لكتائب حزب الله في العراق، وكان في استقبال الوفد الأمين العام للحزب رشيد العزاوي وعدد من أعضاء المكتب السياسي. مع العلم انه ناخبين رشيد العزاوي قسم منهم من جرف الصخر اللي الكتائب محتليهم ما يخلون اهلها يرجعوا لها، بس يخلون رشيد العزاوي بالحزب الاسلامي يرشح بيها. وين يلقون مثله؟ وهنا عندي كلام عن رشيد والحزب الاسلامي العراق بصوره عامه. الحزب الاسلامي من 2005 شاركوا بتمرير الدستور
اللي كلها مشاكل لحد الآن، واللي كانوا من الأسباب الرئيسية للتصعيد بحرب الطائفية، كانوا المسؤولين الوحيدين عن نينوى والأنبار وصلاح الدين وجزء من ديالى، وما قلت سلطتهم، وبغداد أيضا، وما قلت سلطتهم لحد ما اجت الصحوات. مجالس المحافظات مال هالمناطق كانت مالتهم، المحافظين مالتهم، الدوائر مال المحافظات هاي أغلبها مالتهم، لحد 2010 يلا بلش يقل نفوذهم شوية. الحزب الإسلامي ركبوا تظاهرات الأنبار مال 2013 وكانوا أكبر عامل لتخريبها. وأنا كل ما أسأل واحد من هالمناطق عن الحزب الإسلامي جوابه هو، وهذا سؤال متفق عليه بين هواية، يقولون، وأنا ما لي علاقة، هم يقولون هو حزب وصولي نفعي مصلحي باع القضية على الصعيد الديني والسياسي والاجتماعي، دمر المحافظات اللي لزمها ودمر قيمة وجود المكون بالحكم بعد 2003، وفقدنا الهوية من وراهم لأنهم ما يعرفون شو يسوون. من أبرز أعمالهم الفنية الحزب الإسلامي سليم الجبوري اللي زرع شعر مؤخرا من باب التغيير من الخارج، عمار يوسف اللي بالجديد مسوي قص معدة من باب التغيير من الداخل، طارق الهاشمي، اياد السامرائي، حاكم الحسني، محمد اقبال وزير التربية وشو مسوي مصايبة، نور الدليمي اللي كان وزير التخطيط، واخرين. فهذا الحزب الاسلامي استاذ، وهذا رئيسه، وبكيفكم بعد. رشيد انتظر التصويت عليك بالحلقة الجاية، راح ينتخبوك لو اكس، وانا اعتقد اكس، ما ادري شو هيك يعني، فتحت القريحة مالتي. مع الأستاذ رشيد العزاوي وأمين عام الحزب الإسلامي. ففي بداية التسعينات أنا كنت من الإخوان المسلمين ولم ننجح. سوف ننهض بالعراق إن شاء الله ولم ننجح. رشحوا رئيس وزراء سني ولم ننجح. جربنا التخندق الطائفي ولم ننجح. جربنا التخندق المناطقي ولم ننجح. وأمين عام الحزب الإسلامي. ففي بداية التسعينات أنا كنت من الإخوان المسلمين ولم ننجح. خليكم يعني. أهلا بكم في فقرة ألف هقان. قد أسميها فقرة المغثان أحسن والله بصراحة. أو فقدنا عنصر مهم جدا بهذه الفقرة اللي هي ماريانا للأسف، بدلناها بعلي. اهلا سيدي. على حبيبي عيوني انت. الجيش شنو؟ سور للوطن. عندنا واحد ردنا ناخذه بفقرة اكس بس من طبينا عليه، لقينا مواضيع تصيح بالطلاق الا تاخذوني بالفهقان، انا مكاني فهقان. وعليه هذا الفهقان راح يكون ثقيل لانه راح نسولف بمثنى السامرائي. احنا اكتشفنا بال 2020 انه مثنى السامرائي كان يخاف على صحة موظفي التربية والكادر التربوي، فسوى لهم عقد تأمين صحي يستقطع من رواتبهم غصبا عليهم. قضية الفساد الضخم الآن هزت الرأي العام العراقي وطالت رأس هرم وزارة التربية والحكومة المستقيلة أيضا، والقضية مرتبطة بعقود وصفقات أكبرها عقد تأمين ل5 سنوات قيمته 40 مليون دولار تستقطع من رواتب موظفي وزارة التربية. فضيحة فسادهم من العيار الثقيل فجرت في بغداد، أبطالها عراقيون ولبنانيون. وفق مصادر قضائية عراقية الخدمات المقدمة هي التأمين الاستشفائي لموظفي الوزارة، أما تمويل الصفقة فمن رواتب العاملين في التربية. 34 مليون دولار وفق التحقيقات الأولية قسمت على الشكل الآتي: 16 مليون دولار للنائب مثنى السامرائي، 3 ملايين دولار لوزيرة التربية سهل علي بك، 11 مليون مقسمة بين رئيس البرلمان محمد الحلبوسي والنائب محمد الكربولي، و5 ملايين لشركة أرض الوطن. طبعا ديوان الرقابة تحدث عن القضية وأشار إلى خروقات إدارية ومالية بالعقد المبرم، والشركتين المتورطتين في العقد هما أرض الوطن العراقية للنائب في البرلمان مثنى السامرائي، وجلوب ميد اللبنانية المملوكة لرجل أعمال لبناني مقيم في لبنان ولها طبعا أفرع في العراق. الآن القضاء العراقي أصدر مذكرة باستقدام مثنى السامرائي عضو مجلس النواب المتهم بالوقوف خلف هذه الجريمة، والمحكمة بانتظار رفع الحصانة عنه لاستكمال الإجراءات التحقيقية بحقه. ليش؟ فلوس سيدي؟ هسه اسولف لك ليش، هذا موضوع شويه معقد. ورا هالفضيحه مال الفساد لمثنى السامرائي واخرون، مثنى خو ما يسكت ويقعد الرجال، خاصه انه اعتقد هذا العقد ما مشى، يعني هاي الصفقه ما كملت. الرجال اهتم بصحه الموظفين بالتربيه،
فلازم يهتم بجودة التعليم. خو ما يجي الطالب يلقى الكتاب تعبان. مثنى السامرائي كان كل سنة يعيد طباعة المناهج بدون مبرر منطقي. الرجل يحب يهتم بالبراعم وأجيال المستقبل، وكذلك يحب يهتم بالتربية الدينية للمجتمع. فسبحان الله بصدفة كونية صارت مطبعة الوقف السني اللي عليها مشاكل لأخو مثنى السامرائي. واحد من أشد المعترضين على موضوع الوقف السني مثنى السامرائي بسبب أنه هو كان له علاقة مباشرة مع مطبعة الوقف السني مثلا. أولا الشركة اللي تتكلم عنها هي تعود لأخويا أشقائي، زين، وهو أخويا محمد وأحمد أشقائي، زين، هم شركاء مع الوقف وهم قدموا المقترح أعتقد أتذكر يمكن 2010 2009 وشاركوا هذه المؤسسة. صدفة. هسه هاي التربية، ورا التربية أكيد تتذكرون جلسة استجواب وزير الدفاع الأسبق خالد العبيدي بالبرلمان سنة 2016. خالد من سولف على فساد عقد إطعام الجيش قال ياخذون اطعام الجيش اللي قيمته مليار و300 تريليون و300 مليار، ياخذوا عقود على شركاتهم حتى الجندي ما ياكل هم يبوقون الفلوس. هاي مع الاسف. نعم الاسماء سليم الجبوري موجود قاعدين انيا. يقول لي الساحه السياسيه مفتوحه، لازم ان نعمل سياسيا بالمستقبل وفي الموصل وفي دياله، ولكن نحتاج الى فلوس. هاي الفلوس نحصلها من خلالكم انتم وزاره الدفاع، انتم عندكم الفلوس. هنا احنا نشك انه خالد العبيدي قال مثنى السامرائي من سدوا عليه الصوت، بس يعني مشكلتهم هم ما خلوا شيء قدام حلقه، خلونا نشوف حركه الشفه. اتعلم من تسوون طوط على شيء لازم تخلون من هاي الطوط اللي انا استعملها هاي منها ما يبين شنو. ورا كل هذه الملفات وملفات اخرى طبعا، مثلا فيما يتعلق انه مثنى عنده يقال الله مفضل عليه وصار عنده مصرف واشياء اخرى. ورا كل هالملفات صار التالي صار على مثنى. أكد مجلس القضاء الأعلى أن محكمة التحقيق المركزية لمكافحة الفساد تنتظر تصويت مجلس النواب على رفع الحصانة النيابية عن النائب المتهم بالاشتراك في فضيحة عقد التأمين الصحي في وزارة التربية من أجل الشروع بالتحقيقات معه. وكانت رئاسة الادعاء العام قد خاطبت رئاسة البرلمان لرفع الحصانة النيابية عن النائب مثنى السامرائي لتورطه بعقود ومخالفات في وزارة التربية. مش بنسأل على اللي أخذوا عقود في وزارة التربية واستلموا مبالغ مليارات، تجاوز ال 400 مليار و200 مليار. مبالغ شنو؟ مبالغ استلموها سلف تشغيلية. لشنو؟ لبناء مدارس. عزيزي مثنى، انت عندك خلل بالمنطق، اذا غيرك فاسد فهذا مو معناه نفتح لك الباب تسوي اللي يعجبك بالعقود وما حد يحكي وياك. واذا غيرك عليه ملف فساد فانت شغلك كنائب بالبرلمان تجيبه وتحاسبه، مو انت تطلع عليك ملفات وتقول والله مو بس انا ما لي علاقه، مو بس انا ذاك اهم. وهاي القصه اللي هوايه يسووها من النواب اللي صاروا نواب بالجديد واللي هم كانوا رجال اعمال وعندهم فلوس ما ادري منين، يعني الله وفقهم بس ما لنا علاقه. صاروا نواب حتى يحصلون حصانه حتى يحمون نفسهم من المحاسبه القانونيه. مثل ما صار ويا مثنى ومثل ما صار ويا ابو الحزب المدني. خليكم ويانا. اهلا بكم مشاهدينا مره اخرى في لقاء اليوم. صار هو مسوي لقاءات اليوم ويانا الناشط السياسي واحد شباب الحراك الاحتجاجي زايد العصاد. اهلا بك زايد. اهلا وسهلا. اهلا بك احمد ومساء الخير عليك. شكرا جزيلا. انا اعتذر، انا انسحب من هذا اللقاء، ما اقدر اكمل بهذه الطريقه، اعتذر جدا. انا هاي مو لا ما اقدر، لا ما اقدر. سيدي انا انسحب من هذا اللقاء، هاي القناه غير ما اقدر اشتغل بها. ما يصير سيدي تفضل. لا بالحقيقه انا اسجل اعتراضي وامتعاضي شديد من هاي الطريقه غير اللائقه وغير يعني الاحترافيه بالتعامل مع الضيوف، وانا انسحب يعني ما اقدر اكمل اللقاء. لا عاد انا انسحب ما دام هيك ما دام لا خلاص. هلا زايد. هلا اهلا احمد، مساء الخير عليك وعلى جميع المشاهدين الكرام. اول شيء عرف لي الانتخابات، شنو بالنسبه لك تعني الانتخابات؟ الانتخابات هي احد اشكال واوجه الديمقراطيه، فاحنا اذا نجي نسولف عن الديمقراطيه يكون هي البوابه لتوضيح هي شنو الانتخابات. الديمقراطيه بالحقيقه اشتراطات عديده، احد اشكالها هي الانتخابات، المخرج النهائي لهاي الديمقراطيه هي الانتخابات، لكن قبلها اكو ممارسات واشتراطات عديده. اليوم احنا نفتقد لكل هذه الاشتراطات، والعمليه او النظام السياسي يحاول ان يقنعنا انه هاي انتخابات
وكأنه أنا أصورها بهاي الطريقة، أنه دا ينطونا سيارة بلا إطارات تايرات وبلا بنزين ودا يقول لك امشي بيها. شلون راح أقدر أمشي بيها؟ هي يعني بالحقيقة أكو مغالطات كثيرة بهذه المسألة. يعني هذا تصوري للانتخابات بشكل عام. شكرا جزيلا زايد، أنا راح أنسحب من هذا اللقاء، وفي مان الله، مع السلامة. وأنا منسحب. أهلا بكم مرة أخرى. اليوم هو 1/10/2021، الذكرى الثانية لانطلاق احتجاجات تشرين يوم 1/10/2019. أتذكر بهيك يوم ب 2019 كانوا الشباب يكتبون الحلقة، وأنا كنت يعني كلية دا أدرس كذا، وكان الموضوع مال الحلقة ما له أي علاقة بالتظاهرات أو بالاحتجاجات. كانت اكو دعوات على السوشيال ميديا، شباب يريد يطلعون تظاهرات، والموضوع كان على إقالة عبد الوهاب الساعدي والطلاب اللي كانوا معتصمين وتم الاعتداء عليهم قبل كم يوم. القصة كانت مثل أي تظاهرة سابقة، تطلع يوم يومين وينتهي الموضوع. بس اللي صار بهيك يوم إنه التظاهرة طلعت وما انتهى الموضوع. فجأة سقط الظهر الشهيد الأول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس. ليش؟ شكوا ايش دا يصير؟ بلش القتل واستمر القتل، ومن اجى الليل طفوا الكهرباء وقطعوا النت حتى يقتلون بالشباب العزل بساحة التحرير. وما كان عندنا أي وسيلة نقدر نتواصل وياهم بيها ونعرف ايش دا يصير بالشباب، لأنه ما حد متحضر لهيك شيء ولا حد متوقع أنه راح تصير هيك جريمة. البلد فجأة انعزل عن العالم، واكو حفلة قتل جماعي بإشراف الحكومة دا تصير بالناس والعالم كله ما يعرف عنها أي شيء، إلى أن قدرنا نتواصل بطرق ثانية ويا الموجودين بالساحة هناك بالعراق وبكل المحافظات. الموضوع كان مفاجئ من بدأ إلى أن ما انتهى وراه. يرجع موزن من الله اكبر. شوف التقنيات، شوف يا عالم. كمية الإجرام اللي شفناه بهذه الفيديوهات خلانا ننصدم من كمية الحقد اللي موجود عند هذه السلطة تجاه عزل، شباب عزل ما عندهم شيء طالعين دي يحتجون. هذه الفيديوهات اللي شفتوها وصلت ورا ما رجع الانترنت. العالم كله كان مصدوم من اللي سوته حكومة الفتح وسائرون ومسعود والحلبوسي والخنجر وكل اللي مشاركين بيها. وكل عمليات القتل كانت بصفحة، والقناص كان بصفحة ثانية تماما. من اكو قناص هنا طلعت القصة من كونها خروقات أمنية وعناصر منفلتة، وتحولت إلى عمليات إعدام ميداني متعمدة من قبل الحكومة للشباب أو من قبل المسؤول، سواء كان المسؤول عن القناص ضابط كردي أو عربي شيعي أو سني عراقي أو مو عراقي. اللي صار هو إعدام ميداني للناس، واللي تسرب بعدين من خلال جهة حكومية هي غرفة العمليات بليلة القناص اللي كان قاعد بيها وزير الداخلية وعادل عبد المهدي ومحمد الحلبوسي واللي وياهم بالصورة. عمليات إعدام ميداني بإشراف الجهة التشريعية والتنفيذية. بعبارة أوضح، صارت ولية على الشباب باتفاق السلطة الحاكمة. ولية كانت نتيجتها قريب 20,000 جريح
ومعاق إعاقة دائمية وقريب ال1000 شهيد. هذا ابوك يوم حالك وما هو ودعي بس قد قد لا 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 تحتاج بس قد منو قتلنا؟ الطرف الثالث. منو القناص؟ الطرف الثالث. القناص اللي اختفى وما حد يسأل عليه، اللي ما ندري منين طلع وين راح، والحكومة تتباوع وتشوف. قريب ال1000 شهيد وال20,000 جريح، اليوم أحزاب السلطة تضحك عليهم وبكل الطرق حاولت تجرمهم، واليوم من تطلع السلطة تحكي على المتظاهرين انتشارنا كأنهم مجرمين. شلون قدرتوا تعاملون الضحايا كأنهم مجرمين؟ شلون قدرتوا تتصالحون ويا المجرمين الحقيقيين وتريدون نصير أصدقائهم مثلكم بدون أي محاكمة للقتلة، بدون أي توقف للقتل أساسا؟ هاي هدنة مال الانتخابات. اللي صار بتشرين هواية ناس ممكن تعبره وتنساه وتتجاوزه، بس احنا ما نتجاوزه ولا راح ننساه، وراح نبقى دائما نذكر بالإعدام الميداني اللي مارسته السلطة بحق الناس، وراح نظل نطالب بالكشف عن هوية القناصين وهوية القتلة ومنو اللي كان سبب باللي صار بالشباب بساحة التحرير وباقي ساحات العراق. دم الشباب ما راح يضيع.